بسم الله الرحمن الرحيم. الجائحة دائما راهي موجودة كما تعلمون، إذا لازم تردوا بالكم. وهذا النوع من الفيروس الأخير هذا يمس كثير من الشباب اللي حنا رانا نشوفوا باللي عندهم 32 سنة 35 سنة 40 سنة، يعني قبل ما كناش نشوفوا هذا السن. لهذا نطلب منكم دائما في خلال كل المحاضرات اللي يعملها أو الدروس اللي يعملها، أنبهكم لازم تديروا الكمامة ولازم تغسلوا يديكم، ودائما حتى ولو تقضى الأمر 40 مرة لازم تغسلوا. نحن نصل إلى 100 مرة في اليوم. على كل حال، الموضوع متاعنا اليوم موضوع خطير، وهو اللي يخلي المريض يوصل إلى إلى حالة كارثية. احنا نشوفوا بأن فيه مرضى يتأخرون في العلاج تاعهم. رانا نشوفوا لاحظنا خلال يعني حالات تاع الفحوصات، يجي الانسان يجيب بوه ولا يجيب امه ولا يجي في حاله، يعني حاله يرثى لها، بمعناه لما تعمل له فحوصات القلب تجد عنده ممكن الشرايين منسده، ممكن يكون الصمام يكون في يعني في الوقت النهائي، ممكن يكون عنده القلب متسع في درجه. لما تقول له يقول لك انا علاش نجيب المريض نتاعي هذا وين مرض. وهذا الخطا، هنا يكمن الخطا. اذا ننتظروا حتى يمرض الانسان، هنا الكارثه. الانسان يجيب باباه يعني لا قدر الله ويجيبوا وعنده نلقوا عنده شرايين منسده. لازم تعرفوا هذه الانسدادات ما جاتش بين عشيه وضحاها، هذه الانسدادات جات بين 10 سنوات الى 15 سنه، ولكن لم تظهر الاعراض تاع المرض. لماذا؟ لأن الإنسان اللي ما فحص، لو كان يفحص كان ممكن يصل به الأمر ويكتشف الأمر مسبقا ويعمل مثلا التشخيص مبكر. لهذا هم المرضى نشوفوهم يجيبوا العائلة تاعهم لما نجد المرض متقدم ونريد نطرح حلول. في معظم الأوقات الحلول دائما يعني عملية جراحية. مش احنا اللي قررنا من أجل العملية الجراحية، المرض نفسه يحتاج إلى عملية جراحية، إلى فتح القلب، يعني تخص حتى المرضى الآخرين. يعني بصح مرضى القلب أخطر، لأن فيه بعض الأمراض مزمنة، لانسداد الشرايين، اتساع عضلة القلب، مرض الصمامات إلى آخره. يعني لهذا يجيب المريض من بعد يجيبوا عنده حادث كارثة، من بعد يقول لك لازم ترجع لي بابا مولا 40 سنة أم مولا 50 سنة. الطبيب راه هنا ليس باش يرجع لك باباك 40 سنة ولا أمك ولا أمنا ولا جداتنا إلى سن صغير، وإنما الحادثة هو أن المرض يعني مش احنا اللي ولدناه، احنا فقط رانا هنا باش نساعدوكم ونخدموكم، سواء نحن او اطباء اخرين. يعني المرض يحتاج الى هذا الفتح. كاين بعض الحالات يجوا تجد مثلا اذا كان عنده فحص مبكر ومتعود يعمل فحوصات، هذا تجد ممكن انسداد وتعمل له توسيع للانسداد، تعمل له القسطره وتعمل له توسيع مثلا الانسداد، دير له دعامه الى اخره. كيفاش لازم نعمل حتى أن المريض ما يوصلش لهذه الدرجة؟ صار مثل السيارة، أنت عندك سيارة تريد تذهب للعاصمة مثلا، هل يعني كل يوم تروح بها بدون أن تراها؟ في يوم من الأيام سوف توقفك. بس إذا كل يوم تعمل لها مثلا فحص، تعمل لها تشيك اب تاعها، تشوف الزيت كم كاين، الماء كم موجود الماء والزيت. أظن أن في هذه الحالة السيارة تاعك ما تطيحكش من الطريق. بس إذا نسيت الماء ونسيت الزيت، في يوم من الأيام راح تطيحك في وسط الطريق. كذلك المرض، الإنسان ما يبقاش إلى حين المرض يطيح الإنسان، وهنا تبقى الكارثة. العملية الجراحية، تدهور الصحة، النتائج مش جيدة بالنسبة للعمليات. هذا الشيء اللي أريد نقول لكم، وبعدين في درس آخر راح نكلمكم في الموضوع يعني اتخاذ إجراء العملية، لماذا نعمل العملية الجراحية ولا نعمل دواء في شيء آخر. الشيء اللي أريد نركزه، لازم كل واحد تكون عنده طبيب في العائلة. لازم إذا عنده بوه أمه زوجته أخته هو شخصيا، لازم كاين يعني فحوصات بيريوديك. الإنسان كل سنة يعمل فحص الدم،
القلب لازم إذا كان عندك بوك ويكون كبير ما تنتظرش حتى اليوم يمرض تقول أنا بويا في عمره 70 سنة عمره لا مرض، لا رايح يمرض ورايح يطيح لك. إذا يعمل تشيك اب بالنسبة للقلب تاعو، للرئة تاعو، التنفس تاعو، الدم تاعو. ولما تعمل كذلك تشيك اب يعني فحص معمق بالنسبة للشرايين، تستطيع تسلك بوك ويستطيع يعيش أكثر مدة ويعيش أحسن. لأن الإنسان إذا سدت الشرايين تاعو يعني رايح العلاج يكون صعب، موجود ولكن يكون صعب، ولكن النتيجة مش جيدة كما تنتظرون. لهذا أنا أريد لازم نعتنوا بالآباء نتاعنا وأمهاتنا وخاوتنا وأزواجنا وزوجاتنا، يعني لازم نعتنوا بهم. بماذا؟ الفحوصات، عملوا تشيك اب. كذلك بالنسبة للمرأة لازم أيضا تعمل تشيك اب بالنسبة لها في حالات مثلا الثدي حتى تتجنب سرطان الثدي، كذلك سرطان الرحم إلى آخره. هذه مش الإنسان ينتظر حتى يوم يمرض. لما تكون عندك طبيب العائلة اختاروا الطبيب المناسب نتاعكم وعملوا فحوصات. تريدون النصائح؟ تعالوا احنا ننصحكم، النصائح نقدموها لكم مجانا. ولكن والله يضرني قلبي لما نشوف واحد يجيب بوه لما نعمل فحوصات نجد عنده 3 شرايين 4 شرايين، وحالات والله يا جماعة ما تقدرش تعمل له حتى الدعامات. حتى الأطباء عندنا اللي يعملوا مثلا القسطرة ما يستطيع يوسع، لا يستطيع يعمل توسعة لهذه الشرايين. لهذا لازم الإنسان يتكاكا. وشي اللي نقول لكم الإضافة على هذا، لازم تتبعوا النظام الغذائي، ولازم إذا كانت عندكم عوامل خطورة لازم تعالجوا هذه العوامل الخطورة أساسية. مثلا ضغط الدم لازم واحد يحرص على نزل، يعني باش ينزل ضغط الدم. السكري لازم ينزل السكري تاعو، ما يقعدش يتمشى يقول لي ناكل الدواء وعنده جرام 80 وجرام 60 أو 2 غرامات ويقول لي ياكل الدواء. الدواء هنا غير كافي، وهذا راح يورطك 75% أنك تصاب عندك الشرايين وتصاب أيضا بمرض القلب. كذلك لازم تعالج إذا كانت عندك بدانة، نقص البدانة، لازم الإنسان يعمل رياضة. بعدين رايح نعمل درس يعني بعد هذه الحصة عن الناس اللي يعملون الرياضة. وإلى لقاء آخر، وتهلاو في والديكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.